السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بالف خير. مرحبا بكم في الفيديو جديد، توليعه جديدة مع اخوكم سيمو. كما كتشاهدوا لاول مرة غنلاقي هاد، يعني من بعد ما حيت هاد الانيق نتيوتو هذه الاصلية اللي كان معاها بكري قبل ما نبيعو، كان مع هاد النتيوه هادي، ومولاه اللي بعتو ليه ما بغاش يطراو مع حتى شي نتوه. يعني راه تقريبا شي 7 شهور ولا اكثر، يعني راه غادي العام هو عنده ما خدا منه حتى ولد، وما بغاش يطراهم ليه مع نتوه، تيبغي هاد النتيوه هادي. هاد الحالة ما عمري شفتها انا في الحمام، وقبل منه راهم حتى زعما مع نتاوي اخرين، ولكن اخر نتوه طراهم معاها هي هادي، ما بقاش بغا من غيرها. سبحان الله ملي رجعوا لي الذكر، رجعتو غير شاف هاد النتيوه سبحان الله جا لعندها direct طراهم معاها، وهي حتى هي تفارقات مع الذكر ديالها اللي هو في الاصل كان، اللي في الاصل ولدو، كانت مراومه مع ولدو، تفرقت معاه وجات عند الانيق. هانتوما الخوت كما كتشاهدوا، اللهم بارك وزيد في ذلك. ان شاء الله نعاودو ناخذو منهم شي وليدات. حيد له شي حاجة في فمو. شو كتدافع عليه؟ شو كتدافع عليه؟ كتنقبني. ريشه كانت عنده في فمو كتنقبني، ما خلاتنيش نقرب ليه كاع. اللهم بارك الخوت كما كتشاهدوا معايا، ما بغاش يطراهم ليه مع حتى شي نتيوه، حتى جبتو لهنايا رجعت ليه الانثى ديالو. وتنظن هو راه ما كيبغيش يلقح اي نتوه، هاد الذكر هذا راه كيبغي يلقح النتيوه ديالو. تنظن ملي راهمو مع شي نتاوي اخرين ما لقحهمش كاع، ما بغاهمش، يعني بحال بزز منو ما لقحهمش، كان تيلقى البيض خاوي، فهمتيني؟ دابا غادي نجربوه واش فيه من البيض اللي خاوي ولا غا هو ما كيبغيش دوك النتاوي وبغى يطراو مع نتيوتو. سبحان الله فاش طلقت ليه هاد، حيت جبتو طلقتو في البلاصة في السطح، ما يعني بقى عاقل على اللوكر ديالو، بقى عاقل على الحومه، يعني غير جبتو طلقتو ما كاملاش عليه، ما كاملاش قسم ديال المكانة، طلقتو حافظ ال secteur، عارف يعني كابر هنايا، هذا هو المسقط راس ديالو سبحان الله العظيم. ومشى النتوه ديالو القديمة وهي حتى هي شافتو مشات لعندو، سبحان الله العلي العظيم. يعني بيناتهم واحد الحب كبير. وكنفرقوا معاه دابا. هذا راه فاش كنكون نطالق الحمام تنشد النتيوه هادي ما كنطلقهاش، حيت انا عارفه غتمشي ليه، حيت باغي ناخذ منها بيض من عند ولدو، يعني وليدات من عند ولدو. ملي ما بغاتش، ملي شافت هذا صافي مابقاتش هي باغا ولدو، صافي وانا نطلقها للانيق، عاود طلقتها للانيق. اللهم بارك. اللي شاف اخوتي يقول تبارك الله. نتمنى ناخذ منهم بعاد، وهما بجوج بهم راه تيلوحوا شي وليدات هاربين، اللهم بارك. ها المقرقع اخوتي، المقرقع والانثى ديالو حاط لهم شي بيضات، اللهم بارك وزيد. هاد المقرقع اخوتي راه ولد هاد الانيق، باش تعرفوا هاد المقرقع شوف تبارك الله على راس عنده كيدير ما شاء الله، اللهم بارك. هذا راه ولد هاد القرطاسي، هذا راه ولده تبارك الله، اللهم بارك. وهاد القرطاسي هذا اللي مع هاد النتيوه، هاد المقرقع هذا، هاد بوحنقور، ها هو هاد بوحنقور هذا راه ولد حتى هو، راه ولد الانيق، راه ولد الانيق تبارك الله. وهادي حفيدته، يعني هاد الذكر هذا راه مراهم مع بنته، بنته هذيك اللي معاه، اللهم بارك وزد في ذلك، والله يسخر لينا والجميع تبارك الرحمن. واحد الكوبله واحدة اخرى ذكية وردي، نتيوه زيتيه بطاصه، اللهم بارك وزد في ذلك. يلا تمشي معايا ندخلوا للسجن لداخل نشوفوا سميتو، نشوفوا الذكر اللي كانت مراومه معاه هاد الشكلاطيه هادي اللي هو ولد الانيق، اللهم بارك. هادي راه مسكينه غدا واقيلا غتحط البيض، اللهم بارك اخوتي، والله يسخر لينا والجميع، الله يبارك للجميع. زكا قبيح هاد الوردي تا هو، اللهم بارك وزد في ذلك، والله يسخر لينا والجميع ما شاء الله اخوت تبارك الرحمن. نديرو pause نمشيو نشوفو الذكر اللي كانت مراومه معاه هاد الانثى هادي. هاد الانثى كانت مراومه مع ولد الانيق قرطاسي، ملي شافت الانيق تفرقات مع هذاك ورجعت مع الانيق. نديرو pause وندخلو للسجنه. الخوت ها هو ولد الانيق، هذا راه ولدو كيشبه ليه اللي كانت مراومه معاه ديك الشكلاطيه، غير شافت الانيق ويتفرق مع هذا. هذا دابا غنفردو مزيان الخوت، هذا غنفردو حتى هو مزيان، غير. نشوفوا ليه شي نتيوه تكون مليحة نعطيوها ليه. درتي له حتى هو ولاد واعرين، اللهم بارك وزيد في ذلك. ما شاء الله هذا راه ذكر مليح الخوت، ولد الانيق تيلوح وليدات ملاح تبارك الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. هذا القرطاسي هذا الخوت، هذا راه الحفيد، هذا حفيد الانيق، هذا ولد داك الذكر اللي مراومو مع بنته، هذا راه ولدو هذا، اللهم بارك ما شاء الله. هذا راه كيشبه الانيق الخوت، هذا راه الشبه ديالو، اللهم بارك. الله يسخر لينا والجميع كما كتشاهدوا تبارك الرحمن، تكير مليح هذا. كاين هذا ولد الانيق عاوتاني الخوت، ها هو هاد العزي هاد المصفق راه ولد الانيق تا هو ولد القرطاسي. شوفوا تبارك الله شخصية عنده واعرة ما شاء الله الخوت تبارك الرحمن. هذا تا هو راه كيلوح ولاد واعرين، تا هو راه ولد الانيق. يعني هادو ولاد الانيق اللي وريتكم هاد الربعه راه ولادو من الاب والام كاملين، يعني راه اب وام وحده، راه ماشي كل واحد بامو. هذا حفيد الانيق، هذا الحفيد، هذا راه تباع الخوت، هذا راه تباع هاد الشنيبير، هذا شنيبير صغيور هذا يلاه بدا تيبين يعني الفحوله ديالو، اللهم بارك وزد في ذلك ما شاء الله تبارك الله. الله يسخر لينا والجميع. هاد الجوج راه البيع اللي بغاهم اخوتي، انتي وجرانيه حفيده ديال الانيق، هادي راه الحفيده ديالو. وداك الذكر ولد العزي اللي كان عندي شحال هادي لا عقلتو عليه، اللهم بارك. هادو راه بجوج للبيع اخوتي، راه كوبله زوينة. شوفوا لي هاد الشنيبير هذا طلع، هاد الشنيبير تبارك الله هذا يلاه تفطم، باقي تيوكلوه والديه، اللهم بارك. ها هو خوه داك الكحل. هاد الجوج هاد الشنابر راه ولاد هاد الكحل هذا، ولاد هاد العزوه، ولاد هاد المصفق، اللهم بارك وزيد في ذلك. اذا هادشي اللي كاين الخوت، وهاد الكوبله راها للبيع الخوت، اللي بغاها مرحبا والف مرحبا. تحياتي لكم جميعا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.